أعزفة الحنين، قصيدة من ديوان الغزو الأخير درين دطور. صباح الشوق يا دمعا يطوق السجد للفرد، فما أحلاه من ملقى يعيد القلب للنبض. فها قد جئت من مصر رسول الله في أرضي، ينوح الطير يبكيني يقيد الأرض بالرمض. وقال الدمع في عيني وقبح عاث في الروض، أنا يا قدس لن أرحل، أنا باق ولن أمضي. ففيك المسجد الأقدم ينير الروح كالومض، ولون القبة الأصفر يسير النفس للفيض. أفيقي أمة العرب، كفى تحيين في غمضي. أفيقي أمة العرب، كفى تحيين في غمضي. يهود الشر قد أعلوا كنيس الوهم في غضي. وخلف المسجد الأقصى براكين من الحض، تئن الروح في قدسي لمرأى الهتك للعرض. ومعراج لنا فيها وكل الحق للرفض، لنا مليار في الدنيا وما وثب إلى الركض. ونحن الصمت كم نبدي، فهذا الحال من يرضي. ودرب السلم ترياق يقيد البعض في بعض. ولو رصعته دمعا سلاح دم لن يجدي. أما حانت أيا شعبي عيون الثأر للنهض. فذا عشق له شوق، فهل نخشى من الخوض؟ ألا يكفي لنا ذلا يزيد الوضع للخفض؟ فهل عيش بلا قلب يلاقي الله ما يرضي؟ فهل عيش بلا قلب يلاقي الله ما يرضي؟